سلام نايمة بيوتيوب channel تخطات خوراتها من أخوم دحنا دخوم أنا دحنا إكزاهيري مسكن هم أنا دحنا دنا أخو دحنا تخونو بعدهم تسفعي تدنا أخوم سلامكم بزح ترفي ولا اللي دقنوا همين أخوم همين رمضان دق مدامين قعد سلنا نقع بسلام أجمرو بسلام أفتسمنا فتار أملاك ها رمضان عشان فاتنا عشان فنايا بتنا تدحسو عشان فنايا دبل تسفنننا عشان فنايا أنا رمضان تودأت لنا نتات مسكن مريم بتعم دس دولو يتفلت أنا يدما نانكو رمضان بسلام الجمهور بسلام أود إن تودأت لنا نتانكو عدس ولكن لا والأخواتي إن مبحثن فيديو داخل خن مزناخو بزعوانا للنا أليكس مالتو سكع مدرشة اسمعوا وزجر برانك وقورو وادي للي مالتو للي إنها أليكس إنها حدا محاز أخونم كل كذيكو سولا دوله أليكس كو أي تخلي برانك مقوار برانك أي تخلي سلادولني كل كذي اللي وقتشن فكا كلا سلادولني لما أنتي حيا البرانك كجبرا يقولوا خد مالتو برانك تقوم تحرولهم بزعوانا بولسات كمات سنو أنجلي كلاب السابدي تفلطة سلا كل كذي سعرني أنا دم لما أنت كعب بدا يقولوا تقولوا مجمرة قدم دليل مخادو مالتو برانك كجبرا دليلي እቶም ጉዕዞስ ናይ ስርቅ ኮይኖም ቦልሳት መጽለቅ ገለ ክላ ይብሉ ሆድዋ ማለቱ እሳ ግን ቀድሚ ኣሱ ተይትዛረባ ይልሃለ ነብሳላት ሓጣጽየት ጨጉራት ስራሕ ገለ ትኸድባ መስለኒ ካሱ ከፍሎም ለሃለኦት ከመራሓቦም መጻቶም ተሓጻጽዋ ማለቱ ፍቅራይ ዳዊድ ክትኸዲ ልኽገለ ውልዋ ጨጉር ኸይማይ ጽንሐልኺ ዋ መጽም ድዩ ታንሆ ድዩ ሓድስ ነገር ላ ታማ የለይዋ ጨጉር ኸድሓር ትኸዲ ይኽገለ تانو ديو تا يخونكم قالوا لا تمالتو يخون نيفاري تأما خونكم قد غير الخي تا يخا خوين خافقري همو يتلين أنا همو يفوتيو تا يخا خوين خاولات تمالتو اللي يجي في مالي تراجع ولو زي باليوم لو ما أدري تامبو لو قسمو بزحيج حاسقي كرتا كيف مالي تراجع تا يخون خونكم تا يخا خوين خافقري نجارن أنا همو يفوتي نجارن قالوا لا تا قد غيره أنا كل أخ حوجس كي تقيمني طرح للوا كي تقيمني أنا إزخلو لا القوة هندي نجارات لا صراحه لأخ حوجسيو أولو تفلت إخي لأخ هم لخبركي لودي كم لخبر دخلهم هم لخبركم تفلت إخي إيش تأخ أخوين خا أولو تفلت إخي أول فلت إياه تأخ أخوين خا إذا تصور دل خايس صوين هم يتلني فتي يتجنن غني مريم كن صلاين هم يتجرى قد غير اللي خكو يوم اللي هو فقري بقى بتعميو قبلني انا سي حنت معلتكو يمول اللي فلتك حكس لي حاسس لي يمل اللي حكس طيب بقدي بسرو تا اخا خون هاي تجنن اني فتي قالوا الول حارتي حدا قال عليه باليوم مثلا ولا زارب بايدا تجنن قايت زارب باشكراي ولي تزاربا انت اخ فرحكو ان اخكي مصو تا يوم مصو تان هاود يوم لمصو قالوا لا تم لمصو هاو أقحد سين بزعتهم أقحد تلفزيون إذا صوفات كلهم سين يسرقيو تايتو لخا تاينا يسرقي فقري كي تقيم من نبأ أنا سي أو أنا بليمي لخدنا أنا بزح يدخمة تايل دخم كلهم خنيات رما دي فقري كحجوس ولايه ودا أنا تحجوس الخاص أم مدري ليه حشين كاب سرقسي تايل خاقت خات متسي كلها فلت قصد من تأخس الناس سرقس كذا خات متسي أم مدري ليه كيف يولي سخت مسل سويت سام مدر كيفتو لي انا ما كحقس ولي دودي لسخك حقس لي تايك كورو زر اخوني مترش او تاك كورو ناس رقص دومت ايو تاخون خايخا خز سامي ايو ما تكبرو خز ما فيديوس لدرو ايو تاتوم ناس رقي جز خابلاتهم سلر مصلو اني سرق ايخون اي انا يخون خسر ايو جن ركاش كافتي كات نورمال بوتاس لي سرقوم دشوط عارقصون كاسو اي جزوخو دم حقس دسخك حقس لي مالتو ግን በቃ አይሆነልኝ እቲ ቪዲዮ ስለድረይዎ መጽለና ወሮኒ خذ ما تكبر او صليت ورادي او صلي لا نحبوينا دحر خلا اخا تاي كغورخا انا شكري ولي فقري وا انا شكري ولي كاسرني يوم بمنم بكورني ولا مش دستورحي همز اخوني اسرني اعتقل غير خير ما يوس سقول خا او صلي زيد لي وخلاص ام مدريه كيف تبيل فقري خزي دمن يتجانا نقلخي
دمني ختجانا نقلخي صوفا زوما قعزة زيهم كي وصلوهم ديو ويسدان أيو قعزة تكوروا لي جنا سر غسل يخوني وانا خال اللي تاخوني تقوروا لي يتو قعزة توصلهم مسي بكل نجار غير خا قبلوا أيوم بقى ما يمسوا يوصلوا تقعزة يوصلوا خاطر راح قرن باش يقري واللي ولا مالتو لا قعزة بعديه إنه كفتوا للو للو كفتوا للوس أيدي اللي أي هي قعزة كحبوا يجعد قرا وتقلك حبوا ما كاسو مصمروا عليه يوسدني أنا خامي يكون صات أسر لخا قال ولا تأجنا ما تأيي يركب بصورة تأيي يركب لا مريم بتعم محزن تامس يا أخي برانك لا خوني برانك مخان لا فلت خبو ندي يخاول خحب أبغاك لك ولا تقعد نتزاروا كلنا غير برانك مخان جنها مستفل أذنا قالت كحزنا أنا حزنات إن مالت تأيي يركب بصورة ولا نوعا مالت ولا بخير تأيي يركب بصورة فقري أنت أخا مستجبر لا فلت خاول نجار كحوجسك ولا كوي فقري اللي فقري كحوجس ولا مسودة كل نجار ودس ولكي تروح يتحوجس تأيم ما كجبر اللي ناصر قصتها الخاخة مسلي عم مدري كيف ليويل المدرها ما جرت كيف تلصقت الناس اللي قالوا والله مالته خد بتعمتك أنا أوصل لي بقى يدي اللي خلاص أوصل لي خدم مسقك يمصنا ما خدي أو قراوتي تنقع زي لو نقب نقطو منها إن من قراوت يوم لقيتو ساتم خطة تتحازو دو على الخطة تحس لي السوداء تحس يدي حزقول كاسولة أو كذا مسموصو أنا سيخون خي حرق لي تاسويتي سي بتعمل جد فوتيا تساك حق سولة أيوة فقد لي كلهم بي هم دبحال نهون كسرح لخوين هم الغادة نهون هم كلهم جمعكم كر قلا ولوا مالتو بتعمل تباساجيا نوعا مالتو للي دفولت نقروا يوتصفاوص اللي حارت تودي للواي تراقع شجرة يقولون إننا كورو من الزرارهم إن أتوقع جن تحرنا موصف لا يغني و من يمدلوا نكر أي ولهم لا دقاقي مسلا فقري بعد من يختيج أنا نقلقي ديتهم نورت كي وصلوا وديو نورت وانجار تاقورو ليوا السخابك أسر خاف تفلت الله خير خاب سرخه تأثر لخيو أنا سامي يكون سكيدو تا خباب سرها مزغير خان تغيرك أي قليلات تالت ولا بخيات بتعملوا أنا وعمالته إن برانكم بتعم وداس ديال هاميدو وداس ديال كل جزيس بتعم يوم داشين لو إيه تاشين فني دحرلي أليكس برانك أيتقلي جلس للولوا برانكو روكم إننا تحجر لتواسك بترشا يود أخي مالتو بحاج عراوا إن ذا تمثلنا لما عندي فيديو أحواتي كما ترشا سامعكم كومنتم أستاذتم أي فلاني بتسويدي خانكم دوما سبسكرايب لاكوهم أبارات أني لها أخوراتي بتعمي إدفوتيكم دا خبركم كاسو بمقصالي بمقصال حالفت سومن يوتيوب قرش خافلني بلا تناقاقر أزان مالتو بتعمي كابلي بيدا مسكناكم مالتو بخلكم كومنتم لانوخو سحقات لكم نوخم جلس مستسحق بتعمي تحقسه مالتو هندينا هم تحقسهم هندينا كومنتهم لانوخو مالتو عينك أدعى تعمو تحقسهم مالتو تحقسه هندينا هم تحقسكم كذب فلت مالتو يغني اللي كابل بيدا مسكن النادي مزناقعي دسار حسي ومشم ديبل عي قاريما تسفى لي مغراض دهم زنقر بلا يقول تخدا معنا دايت كنينا زرزرقن عايزنا هم صلايلنا بعلنا لا صراحنا لا تنكرنا هم نخفل لما تسفى لأن مالت أحواتي بتعمل فوتيكم دا خبركم دا مسكنكم دا مكاوب لبي مالتو نا دادن أخم وسلامكم يتحلي تصبقوا سسناين أخم ديك مدام لنكو علي سولينا رمضان ودينا مالتو باي باي